قصيدة تحت عنوان سيدي المختار بقلمي، أهديها إلى تلاميذي السابقين وزملائي وأصدقائي وأحبابي. أقول فيها: سيدي المختار، اخترتك من بين البلدان، أنت يا مدينة سيدي المختار، بنو السباع أهلها أبناء عمومتك في نسب الأشجار. عمرت فيك 6 سنوات كلها عطاء واستقرار. أغدقتني بكل الخير من جيران الشرفاء الأخيار. جمعتني بأطر وكفاءات لهم من الخبرة والأسرار. في تلقين مبادئ وقيم الأخلاق والعلم لأبنائها الصغار. هم تلامذتي بجدهم مستواهم الفكري كبار. فسلام شعري لكم من طنجة يا